احكي لك عن المنافق. المنافق هو اللي يأذي الناس، يفتن عليهم، يحكي عليهم، يخبث، يروح يآذي الناس. لو صديقه يقول له شغله يروح يخبث عليه، يحكي لغير واحد، يسر بيناتهم. هي هاي المنافق. ما خلص الحكي، المنافق ما يوفي بعده ويخون ويفتن وكل شي يسوي. والله محمد، كلامك ذهب وصحيح.